الجماعة راهي خلات. جيت باش نقول لكم اسعار الاورو وقلبي راهو يتقطع، vraiment راهو يتقطع. اسمعوني مليح يا جماعة الخير، الاورو راه الحق 2,610,000، يعني 100 اورو ب2,610,000، يعني 1 اورو 26,000، وديك 10 دينار ولا كيفاش يقولوا لها. شوفوا 1 اورو 261 دينار، ياك مانيش غالطه. l'essentiel الاورو ولا غالي بزاف، سبق وقته. normalement 26,000 ما يلحقهاش حتى ل 2026، دوكا ولحقها وفاتها. وهذا يعني عملة الدينار راهي في تدهور كبير، الوضع الاقتصادي راح يولي متردي اكثر من اللي راه. واش نقول لكم، عليكم بالعمل الاضافي، عليكم بالعمل الاضافي. اكتبونا في التعليقات شحال راه واصل الاورو عندكم لنهار اليوم، وما تنساوش برك تدعموني ب like و commentaire و partage الفيديو. شكرا.